بلطجية وزجاجات حارقة وقنابل مسيلة للدموع. هكذا استقبل أهل منطقة السكة الحديد يوم الجمعة الموافق 29 إبريل، حيث قامت مجموعة من البلطجية بتكسير واجهات المنازل والمحلات والسيارات. واختلفت الروايات حول من قام بذلك، فمنهم من قال أنهم أحد العناصر التابعة لنائب من الحزب الوطني المنحل، وقيل أيضا أنهم عناصر مدسوسة على جماهير الأهلي. على أي حال، طلب المواطنين إلغاء الدوري إذا كان هذا سيهدد أمنهم. وكان لموقع قمت في البلكونة لقيت ضرب طوب وزلط وسكاكين وكراسي طايرة من أول من عند السكة الحديد لغاية ورا القهوة، لغاية الشارع اللي ورا. بس انتوا الازاز بتاعكم متكسر مش كده؟ والعربية تحت العربية متكسرة. هي واقفة مفيش ازاي يسيبوها واقفة ساكتة كده؟ كسروها. مفيش يفش، مش عارف يفش ازاي، سقفها وقعوا. يعني مش معقول يعني، احنا عمرنا ما شفنا المناظر دي. هتلاقي بتاع الاكسجين. انا واحدة بعيدا، انا عندي واحدة مريضة عندها القلب وعندها كانسر في الرئة. انا مش عارفة اخد نفس، انا من ساعتها تعبانة. من الجعدة مش كويس عليها طبعا، بتاع الاكسجين هجوه متعلق لها. المرة ده انا والبنت، يعني ده حرام ولا مش حرام؟ لا طبعا حرام، ما يرضيش يعني انا حد. واحدة عندي كانسر في الرئة وعندي القلب، يعني وحمد ربنا، يعني يجي لي يعني ده ايه ده؟ في ليه؟ يعني انا عايزة هم استفادوا ايه؟ هم استفادوا ايه؟ انا قلبي هيقف عليا. حرام. احنا ولا بنتابع كورة ولا حد فينا بيتفرج خلاص علينا. ما بنحبش حسبي الله ونعم الوكيل. بقيت اقول حسبي الله ونعم بصراحة الوكيل بحق الشدة اللي انا فيها، يشوفوا اللي انا بشوفه، يشوفوا الخنقة بجد، التعب ان انت ما تعرفش تاخد نفسك، ودلوقتي من الرعب انا قلبي هيقف عليا. ده حرام ولا يعني ليه؟ عايز اعرف ليه؟ هم استفادوا ايه؟ الحمد لله ان هي جت في العربيه اتدشدشت، مش مشكله، بس احنا ولاية لوحدينا. يعني لولا اخويا ما كانش موجود، اخويا بيبات بره ساعات في الشغل، يعني هنعمل احنا لوحدينا شويه ستات. تعالوا حد يروح من زمانه معاك يا عم. راحت اللي حصل النهارده ده قله ادب وسفاله من جمهور الاهلي. عملوا ايه؟ عملوا ايه؟ اول ما نزلوا من السكه الحديد دوروا الضرب وكسروا الدنيا وبهدلوا الدنيا زي ما انتم شايفين كده. هو العمارات متبهدله اول دور، والعربيات اكثر من 80 عربيه جايين علشان يدمروا البلد عشان تبقى الشراره من قله الادب من بورسعيد. لكن احنا بورسعيد شعب محترم وشعب متواضع، مش بتاع مشاكل. اللي بتاع مشاكل هم بتوع مصر، اللي هم باعتينهم النظام الفاسد اللي قاعد يسرق فينا 60 سنه كده حرام. وبعدين احنا مش عايزين كوره. النهارده كيلو الرز ب5 جنيه، بدل ما نجيب تذكره نجيب كيلو رز لعيالنا. يعني هم اللي بدأوا، يعني هم يمثلوا المتنافسين يعني. معاهم طوب يا باشا امبارح على الفيسبوك كاتبين رسالة بيقول لك نازلين يحتلوا بورسعيد. احنا بلد الرجال، نازلين يحتلوا بورسعيد النهارده. للاسف ما عرفوش. الحكومة برضه حميتهم. الحكومة الداخلية ما زالت بتحمي ناس وتيجي على حساب ناس. حقوق بورسعيد هناخدها ان شاء الله. يعني وصل